الاعتذار لا يعني إنك على خطأ فقط، بل يعني إنك تقدر العلاقة مع الآخرين وتمنحها أهمية كبيرة. صح. إذا أخطأت تعتذر بحزة السالفة؟ سابقا ما كنت أعتذر والله العظيم. هلأ صارت معي، يعني هلأ بتسأليني شغله بقول لك أنا آسف فورا، صارت لحالها إنه ما فيها شيء، الاعتذار آسف خلص وطويت المسألة. ما هي المشكلة إنه أنت ما معترفة بغلطك. لا، معترف بغلطي، وأحيانا ما غلطت بس في لبس، في سوء فهم. طيب I am sorry، آسف. زمان ليه ما كنت تعتذر؟ كانت تاخذك العزة بالإثم؟ في إنه يعني شايف حالي. كبرياء. إيه كبرياء الشخص. لكن هي مهمة. هلا أنا بالعكس، أنا بحترم حالي وبحترم عطائي وبعتبر إنه عندي شيء عم بحاول حوله إلى قيمة عند الناس، بس هذا لا ينفي إنه ممكن إنه في شوائب معينة تمر معي، أعتذر عنها. وين الغلط بالموضوع؟